السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم مجددا في قناة بيوتي باي خديجة. في هذا الفيديو إن شاء الله هنشوفوا واحد الوصفة اللي رائعة جدا جدا بالنسبة للوجه، اللي في بقع في حب الشباب واللي تيبيض لنا الوجه. غير هو وكان خصنا نداوموا عليه تقريبا واحد 2 أسابيع، واللي غنبقاو ان شاء الله نستعملوه 2 مرات في الاسبوع حتى ل3 ما فيها بس. دونك هنايا ان شاء الله قبل ما نشرعوا باش نقدم لكم العناصر اللي تتكون منها هذه الوصفه. ما تنساوش تدعموني الى عجبكم الفيديو بلي لايك وبارطاج باش تكبر القناه نتاعنا وتعمل فائده على الجميع. دونك هنايا باش ما نطولش عليكم كما تنقول لكم دائما في الوصفات نتاعي، هنايا خصنا 3 العناصر. العنصر الاول الا وهو العسل. هنايا البنات خديت ملعقه صغيره من العسل، وهنايا خديت 2 معالق صغار، يعني ملعقه كبيره ديال الياغورت طبيعي. هذا البنات ياغورت طبيعي اللي ما فيهش العادي اللي ما فيهش السكر، خالي من السكر. وهنايا عندنا تقريبا هنايا ملعقه صغيره غير مملوءه من الكركم. الكركم هذا البنات النصيحه اللي غنعطيكم من هنا من خلال هذا الفيديو اللي غنتقاسم معكم فيه، هو تاخذوا الكركم تشريوه عواد، ويمكن ديريه في الدار عندك طحنيه او دير العطار يطحنوا لك. هكذا تتعرفي بان الكركم ما فيش زياده من الملون او الزعفران الاصطناعي. دونك هنا الكركم لوحده طبيعي. هنا البنات تنتمنى هاد العناصر فهمتوها. هما 3: العسل، الياغورت الطبيعي العادي الخالي من السكر، والكركم. دونك هنا البنات تندوزو اول حاجه وهي نصبو الياغورت، ابخي نزيدو الميل، وفي الاخير تنزيدو الكركم. هاد الوصفه البنات صدقوني راه خديجه دائما تنجيب لكم الاشياء اللي مجربه وبمكونات طبيعيه موجوده عندنا في اي مطبخ. هكذايا تنمسجوه مزيان مزيان حتى ما تبقاش يبان لنا الياغورت. هانتوما كما تلاحظوا شوفوا هنايا الكركم تاعنا طبيعي. كل كان ماشي طبيعي كانت فيه زياده ديال الخرقوم كنت يبان لنا اللون اصفر اكثر. وانا بطبيعه الحال ديالتي انايا تناخذ انا الاعواد ديال الكركم تنقيهم وتديهم عند العطار وتطحنهم هكذا تتكوني متاكده اش تاكلي. دونك صافي هادشي اللي كاين. هادو هما العناصر حنا جمعناهم صافي. تيبقى لكم تدهنوهم على الوجه كذلك العنق، يمكن لكم تدهنوا كذلك حتى في الايدي. الوجه هنايا البنات بالنسبه اللي عندها البقع ديال سوداء في الوجه من الشمس خلال الصيف تيحيد لك البنات، تيحيد الكلف، تيحيد البقع السوداء، الحبوب حب الشباب كذلك تعطينا تيوحد اللون و بيض لنا الوجه كذلك. دوموها ان شاء الله من خلال 2 أسابيع ان شاء الله تبان معكم النتيجه. وصدقوني انها واحد الوصفه فعاله جدا جدا. دونك انا البنات نقول لكم تديروها تابيكوها في الوجه نتاعكم وتاخذوا واحد القسط الراحه تقريبا واحد 25 حتى ل 30، خذوا 30 دقيقه وتمدوا خذوا واحد الراحه. من بعد تاخذوا واحد القطن وتديروا فيه شويه الماء دافي، تبقاو ديروا المساج هكايا. المساج الماء تيكون سخون شويه دافي، تديروا المساج ابخي تتغسلي بالماء دافي، ومن بعد تتغسلي مباشره. من بعد ما تتغسلي بالماء دافي تتغسلي بالماء بارد، ومن ابخي تديري هذاك البخاخ او الماء الورد. وهكذا تكون الوصفه ديالتنا وصلت للنهايه نتاعها. تنتمنى تجربوها وتردوا عليا في الكومونتير وتكتبوا لي في الكومونتير البنات راك بخلتوا عليا في الكومونتيرات في الفيديوهات. دونك تنقول لكم الى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله
وان شاء الله نشوفوا وصفات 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 ان شاء الله. اذا مع السلامه